ما بتحبوش نفسكم خالص. كعيلة ألزارو يعني ما بتحبوش نفسكم خالص يا باشا ده سمى الشركه الزارو اركيتكت. لا بص مفيش بعد كده. ازيكم؟ انا حازم الزارو، اخو باسل، معماري ومؤسس شركه زارو اركيتكتس في مصر ودبي. رجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز اون تور، ودي معناها ان انا وكريم هنقعد نسافر من بلد للتانية ونحاول نجيب لكم حلقات مع ناس مميزة جدا من البلاد دي، بس على قد ما نقدر طبعا بيتكلموا عربي عشان نفهم المجالات المختلفة في البلاد المختلفة ونقارنها بمصر وهكذا. بس قبل ما نبتدي حلقتنا النهاردة عايز اشكر بودستر دول يا جماعة مكان في دبي بصراحة استقبلونا استقبال اكثر من رائع. صح، مبسوط؟ انا مبسوط، لذيذ. عندهم 4 فروع، ال4 فروع فيهم 9 ساتس، يعني 9 حتت ممكن تصوروا فيها بودكاست مختلفة، واحنا دلوقتي في واحد منهم، وغالبا في الحلقات الجاية هتشوفوا بقية الساتس اللي عندهم. انا هجرب. وعندهم فرع في سنغافور، ليه انا مش عارف، بس يعني لو حد راح سنغافور بالصدفة، لو عندك ترانزيت، عندك حاجة، عندك ترانزيت عايز تلحق تخطف حلقة كده في السريع، ممكن تعمل كده. اسمهم بودستر، هتشوفوهم في كل حتة عندنا وعلى السوشيال ميديا. حلقتنا النهاردة هتبقى باب بنفتحه لأول مرة في تاريخ البودكاسترز، ألا وهو الهندسة المعمارية. لو عجبتكم الحلقة هنكمل فيها ونخش في الهندسة جامد، ما عجبتكمش هيبقى هو السوبر ستار الوحيد اللي جبناه في عالم الهندسة، مسيو حازم الزارو. وطبعا باين من الزارو ان هو اخويا الكبير اللي بحترمه اللي على راسي، فانا مش هبقى هسيب كريم يليد شوية. طبعا هنط في الكونفرسيشن يعني، بس هسيب كريم يليد شوية عشان الناس ما تحسش ان انا بطبل لك. انا مش هرحمك، استعد جامد، استعد، مش هرحمك، مش عشان اخوه. اخويا كريم، انت اخويا يا كريم. فيش انسى، انت اخويا حبيبي، اخويا ده الاخ الكبير لصاحبك لشريكك، طب فتلم تشطيب البيت ببلاش، يعني عايزين اي حاجه، اي مصلحه. خلي بالك الواد ده مبسوط في البيت، اقعد فيه الاول بس. خلي بالك الواد ده دايما بيحاول يثبت الجاست عشان يطلع بهدايا وحاجات مجانيه. فخلي بالك كده كويس قوي، تفكر قبل ما ترد عليه. بس ده معناه ان هو يشتري بيت جديد. لا انا لسه انا هشوف انت داخل في مشاريع ايه وتظبطني. قبل ما نخش في الهندسه يا زومي، ايه رايك في البودكاست بما انك اخويا وكده يعني؟ والله كنت مصدق ان احنا ممكن نوصل لهذه الحنكشه يعني من اول يوم لما عملنا الاستوديو وظبطنا. حازم يا جماعه هو اللي عامل الاستوديو اللي بنصور عندي في البيت في القاهره، هو اللي طبعا استوديو متر في متر، يعني مش استوديو، هو اوضه نوم، بس هو اتصرف وعمل منه شكله حاجه كبير. شكله كبير شكله كبير على الكاميرا. ده بقول لك ايه، انا كل مره جاست تيجي يقول لنا ايه ده انا كنت فاكره المكان ده ضعفين اللي انتوا فيه. أيوه. ايه ده ليه يعني؟ ليه لا في الكاميرا شكله كبير قوي. انا كده خلصت. ده شغلي يا جماعه. هو ده اللي هنسمع. هو this is what حلقه جميله، ميرسي قوي استاذ حازم. هو ده شغل. لا عملت لنا شغل جامد والله يا حازم. ثانك يو. لا بجد، يعني انا كنت متاكد طبعا البودكاست هيطلع منه حاجه قويه، بس اللي وصلت له بيوند اي اكسبكتيشنز. بنقعد العادات بتاعتنا كده في عايزين نتكلم عربي بقى. نتكلم عربي بيوند واكسبكتيشنز يعني وكده، بقى؟ يعني متخطيه كل الحدود. كل الحدود، تخطت كل الحدود. ماشي، النجاح اللي وصلت له يا جماعه ايوه تخطى كل الحدود. خدوا لي يا جماعه دي لوحدها، نزلوها لي ريل. حزوم كيكو فتاش. فلوس فلوس فلوس، وعمال تعمل في مشاريع ابتديت فين يا عم؟ والله ما شايفين حاجه الا لو جاب الفلوس من ورايا. بيسو ارجع لك فلوسك يا ريت والنبي اي حاجه. انا كله عمال يقول لي هندسه وفلوس، الولد فتح في القاهره وفي الجونه وفي دبي وما اعرفش جاي لك سويس فين. اللهم صل على النبي. احنا عشان كده جايب حاجات خشب عشان نقعد نعمل كده طول الحلقه. فانت ابتديت في الاول في مصر يا باشا طبعا صح؟ مصر. وكان عندك المكتب الهندسي بتاعك، وكنت تعمل مشاريع مختلفة بقى ايا كان نوع المشروع، فندقي، عايز تعمل مشروع سكني، ايا كان ايه. دخلت في حاجات مولات وحاجات من دي ولا لا؟ حصل مولات مشاريع تجاريه كمان. ما شفتش والله. ما انا بص انا عارف. لا طب استعمل اخوك يا باشا مشهور ويقعد ايه اعمل انا والله بقول له هات لي ابني مبنى على شكل وشي. طب تعالوا نتكلم على مجال الهندسه المعماريه والفرق بين دبي ومصر كنت جاي لك
عايز اعرف بقى انت بعد ما انت اشتغلت قعدت قد ايه في مصر بتشتغل في مصر؟ ولا انت لسه لحد دلوقتي كمان صح؟ انا لحد دلوقتي عمري ما سبت مصر وعمري ما هسيب مصر، غير بالظبط سنه ونص او سنتين اللي جيت اشتغلت فيهم موظف في دبي قبل ما نفتح المكتب. البودكاست ده برعاية طلبات. لو لسه ما نزلتش طلبات، نزل الابليكيشن واستخدم الكود podcasters X5 وليك خصم 100 جنيه على أول 5 اوردرات لمدة أسبوع. تمام. ايوه ده وقت انا فاكر الوقت الاسود، الريسيشن العظيم. وقت الريسيشن جه في 2008. جيت 2000 اواخر 2007. عايز نطمن عليه. ايه يا حبيبي جبت بيت؟ انا قاعد مع 12 واحد في فيلا ولو اتقبض علينا نتسوح. الناس كلها سابت عربياتها تحت البيت عندي وحاجه. لا كانت قصه وحشه قوي. و2008 سنه 2008 دي كانت بس اتعلمنا قوي بجد، اتعلمنا جامد جدا من اكيد. فقمت انت قعدت الفتره دي، انت من ساعتها ابتديت شغال في مصر ولسه المكتب بتاعك موجود في مصر، وقمت انت مقرر كده في يوم وليله. انا فجاه بكلم بيسو لقيته بيقول لي يا باشا حازم طلع دبي. بقول له ايه ده؟ بقول له راح يعمل ايه؟ قال لي ده راح فتح مكتب هناك وعنده شغل هناك وبتاع. بقول له ايه ده؟ ليه بقى يا باشا؟ اسمع منك بقى. بيكبر. اسمع. بص لا دبي طبعا هي المكان لاي معماري يكون موجود فيه. هي ارض الفرص بالنسبه للمهندسين. احنا جينا اول مره دبي كزارو اركيتكتس في 2014، جهه قويه جدا عزمتنا في مسابقه نعمل بيت بتاع حد مرموق جدا وكسبنا. فقلنا بس هو دبي هو ده المكان بتاعنا. وبدات، وطبعا طمعان في شويه شهره على حبه فلوس على القصص دي كلها، بدا البيزنس بتاع دبي يشتغل. وعمرنا ما سيبنا مصر برضو، بالعكس ده مصر هي المكتب، اكبر مكتب لينا موجود في القاهره. عندنا مكتب تاني في الجونه، ومكتب دبي النهارده انا ما بقى موجود فيه. لما جيت دبي ايه الفرق بقى اللي انت حسيته في نفس في القصه دي كلها، في الهندسه المعماريه عامه، في الشغلانه دي؟ الفرق ما بين هناك دبي 92 دور لفوق ده الفرق. هو على فكره بجد كان فيه 92 دور لفوق. ايوه لا هو هنا اصلا هبل الناطحات السحاب دي اللي في كل حته، وبيبنوا بسرعه جدا. كل الحاجات دي بتتسال فيها، فحضر الاجابات بسرعه. ايه اول حاجه لما جيت لقيت ايه الفرق اللي انت حسيت فعلا في فرق ما بين الاندستري هنا عن هنا، دبي عن مصر؟ لا طبعا فروقات كبيره جدا. انا بحاول ان انا اكون معماري دولي على قد ما اقدر، ابني في اي منطقه بفهم طبعا المحيط اللي موجود فيها. لكن دبي منافسه ما فيش بعد كده. سرعه طبعا زي ما باسل قال، ما فيش يعني السرعه. انت بتخلص رسمه بتبقى لسه عايز تتناقش هتتعمل ازاي وايه اللي هيحصل تلاقيها اتبنت، تلاقيها بتتبني بعد شويه. طب يا جماعه محتاجين اسئله، لا احنا خلصنا. طب الاشراف يعني فهم طبعا يعني متمكنين جدا من المجال البنى بشكل عام. بس للتوضيح دي مش كروته، مش كروته بسرعه، بس كواليتي. لا يعني هو الموارد موجوده، والاحتياج لما بيبقى موجود يعني بالعكس ده هم كمان في احيان كتيره جدا مثلا في المشروعات السكنيه او المشروعات التجاريه بيكون عنده وقت لازم يخلص فيه. وعلى فكره عندنا قوانين شبه دي في مصر. هي الفكره بس ان هو الافشنسي، يعني هو الموضوع كله في الافشنسي. فالمنافسه دي نقطه مهمه جدا طبعا فيها. بس نفس مع الناس. وبعدين بحس ان انت بالظبط، بحس ان في مصر ممكن يبقى ايه كام في المية، 99% من المهندسين مصريين، صح؟ ده طبعا. لكن هنا مفيش حاجه اسمها كده. هنا انت عندك مهندسين من كل بلاد العالم. لا انت التيم بتاعك نفسه في مكسيكي وفي حد من افريقيا وحد من لبنان وحد من فلسطين وحد من فيتنام يعني انت داخليا بتتعلم من كل حد حاجه. المنافسه قويه جدا جدا. التقدير في نفس الوقت برضو الحقيقه يعني التقدير جيد في اغلب الاحيان. الوعي بتاع العميل، هو عارف هو ليه محتاج معماري، هو عارف انت دورك ايه. ده في بعض الاحيان كمان بيعينك كليد اركيتكت، ويعين حد تاني كمستشار او استشاري عام. بيعينك انت كحازم ولا بيعين الشركه؟ على الشركه طبعا. الشركه اسمها ليد اركيتكت، اللي هو المعماري المدير، يعني بيقود عمليه التصميم، قائد عمليه التصميم فقط. لكن الاستشاري هو قائد المشروع.
الاستشاري العام هو قائد المشروع. بعد كده عندك تخصصات اخرى بتلجأ لها. يعني الوعي اللي موجود عند العميل بشكل عام، الحمد لله، هو الموضوع ده بقى موجود في مصر كمان جدا. يعني انتوا انا شفتكم عندكم بودكاست مع ناس، لا الناس دي اشتغلنا معاهم برضو في مصر على فكرة يعني. زي عبد الله سلام زي يعني بالظبط. واشتغلنا في مشروعات ليها في الكومباوندز بتاعتهم او في الاماكن في الاراضي بتاعتهم، وبيكون عندهم طبعا نفس ليفل الوعي. لكن هنا ده تتوقعه من الانسان العادي. واحد جاي يبني بيته عارف ان هو عايز 1 2 3 4. في مصر عندك عملية تثقيف في احيان كتيرة، او مش بس في مصر، في اوروبا كمان. احنا حظنا حلو، اشتغلنا في حتت كتير بتحتاج تعلم اللي قدامك انت هتعمل ايه ودورك بيبدأ فين وبيخلص امتى. طب خلينا نرجع للعمارة كمعنى بالظبط، كديفينيشن. يعني ايه عمارة؟ يعني دلوقتي انت الهندسة فيها عمارة وفيها مدني وفيها ميكانيكا وفيها حاجات كتير. العمارة دي اللي انا فاهمه اللي هي شكل الرسمة بتاعت المبنى اللي بيروح المدني يبنيها، صح؟ يعني الشكل ده تقليل شوية من ما هو عمارة. مؤاخذة أنا آسف، ما تزعلوش من يا جماعة. الكوكبة جرحني بس مش قصده يجرحكم. الكوكبة بتاعت العمارة اللي اتبنت، الصرح ده، الأهرامات. والأهرامات معمار. أنا آسف يا حازم، قبل ما تكون أنا قلت أنا مش هقول حاجة، أنا آسف. بعدين احنا اتفقنا ان اخويا لازم يطبل لي، مش يقول لي شكل المبنى من بره. انا اسف. شكرا. طبعا انتوا عارفين السنين اللي فاتت عمارة حاجة، والهندسة الهندسة بأفراحها الكتيرة حاجة تانية. في هندسة معمارية ما زال في هندسة معمارية لحد دلوقتي، لكن العمارة من حيث التصميم علم في حد ذاته. فحتى بيسموها سكول اوف اركيتكتشر، مش انجينيرنج فرع اركيتكتشر زي ما هي موجودة لسه في بعض الجامعات بتاعتنا. المعماري مسؤول عن كل حاجة ليها علاقة بالمبنى اللي انت بتشتغل فيه او بتعيش فيه او بتتعالج فيه، او هو مسؤول عن كل تجربة انت بتاخدها في المكان ده. فانت قصدك شكل جوه وبره، الشكل، الاحساس اللي هو بيحسك، اللي انت بتحسه لما بتخش المكان. يعني انت اول واحد الشخص صاحب الارض مثلا، انت اول واحد هو بيكلمه؟ بالتأكيد. يعني ممكن قبلنا يجي حد مستشار تطوير او حاجة عشان يقول له والله الارض دي نعملها سكني او الارض دي نعملها تجاري او لكن لما يقرر يبني اول حد بيروح له المعماري. طبعا بيحصل حاجات تانية، ممكن يروح للاستشاري عام، ممكن ابقى انا الاستشاري العام، ممكن يروح للاستشاري والاستشاري يجيبنا كشركة. بس انت بتبقى اول خطوة او تاني خطوة؟ احنا اول خط، انتوا اللي بترسموا بيبقى من عندنا. اوكي. تاني هو الفكرة كلها انك انت بتحكم التجربة من اول ما بتقرب من مبنى او بتقرب من شقة او بتقرب من مكتب لحد ما بتعيش فيه، لحد ما تشتغل فيه. بتقضي في مكتبك 8-9 ساعات في اليوم، بتقضي في بيتك كام ساعة في اليوم، بتربي ولادك في بيتك. الحاجات دي كلها بيحكمها في الجزء الأولاني ليها المعماري، ثم المستخدم المكان. فعشان كده حتى توجهات كتيرة دلوقتي بتكون احنا مع مستخدم المكان. يعني وليكن انا هعمل منطقة ألعاب أطفال تبع المشروع، انا ممكن اجيب شوية أطفال، وحصلت قبل كده، ونقعد ونرسم مع بعض انهم ما تيجي نلعب، نفسكوا في ايه؟ تجيب اطفال المكتب؟ يعني هنجيب اطفال المكتب. حصل قبل كده جالنا 20 واحد في المكتب في دبي وفي الجونة، في احد المشروعات في الجونة. عزمنا من المجتمع، يعني عزمنا حوالي 25-30 طفل عشان نرسم مع بعض المنطقة بتاعتهم هتبقى عاملة ازاي. يا سلام بجد. انت ما عزمتنيش على فكره، وانت بترسم لي بيتي بقى اصلا بعد كل ده يا باشا ده انا شخصيا انت كنت عايش عندنا في المكتب يا كريم، حرام عليك. انت وسلمى كنتوا عايشين عندنا في المكتب. لا بس حلوه الحته دي، كنتش اعرف ان انتوا بتجيبوا اطفال عشان مثلا تعمل حديقه اطفال. يعني هو مش بالضروره، بس هو الفكره في الاخر ان انت لازم تتاكد انك انت عايش المستخدم المكان نفسه فيه. فانا هعمل لك بيتك، قعدت معاك هتلعب بوكسنج في البلكونه،
او في فاكر الجنينه. انت ده؟ ها؟ لا فاكر هتلعب بوكس كده في الجنينه برافو. واقول للمطور انك عايز تقفل حته من الجنينه بس تعملها خلاص بقى، شيل هو ولا- الحوار ده اصلا شيل إيه الحته رأيك؟ دي في الايديت. عشان الموضوع ده اصلا فاضحك في كل حته. لسه كنا قاعدين مع حد برضه مع منصور صح؟ وعايز تبنيها من وراهم كريم ريحان. ايه ده مفيش الكلام ده يا باشا، خلاص. لا انا راجل الكلام ده كان الشيطان وزني فتره بس. وباسل قال لك احط لك الحاجه في العربيه ونخش بيها ما حدش هياخد حاجه باله. ايه؟ ما توضح يا ابني. طوب الكلام. طوب طوب إيه، احط واسمنت لك حاجه في العربيه ونخش ما حدش ياخد باله، الناس تفهم ايه الحاجه اللي هي الطوب والحاجات اللي عايز يقفل والاسمنت بيه. والازاز. فانتوا فانت بالاخر بتحاول تقرب من التجربه على قد ما تقدر من الناس اللي فعلا في الاخر هيستعملوا التجربه. احنا في بعض الاحيان بنعيش التجربه يعني الى ابعد حدود، عشان كده احنا بالذات في المشروعات اللي ليها علاقه بالسكن، ناس هتسكن في بيتها، بنخلص المشروعات صحاب جدا، صحاب يعني. ايوه بس ده لو بيت حد ده لو شخصي بيت فهو عنده 4 عيال والعيال بيعملوا مش عارف ايه فانت بالظبط. عارف، لكن انت لما تروح تبني كومباوند بتخسر الحته دي صح؟ ما هو ولا بتمسك عصايه من النص ما تعرفش، ممكن واحد لا. يبقى عايش لوحده وواحد يبقى عنده عيله. في معايير كتيره طبعا في الموضوع ده، بس انت عندك مستشار التطوير بقى في الحاله دي بيجي يقول لك انا مين هيشتري عندي، هو بيبقى عنده تارجت من اول يوم، هو هيجي يقول لك باسل ما تيجي تشتري عندي البيت ده، او كريم عائلات ولا مثلا انا عندي المنتج بتاعك. فهو بيعمل كلاسيفيكيشن لنوع العميل بتاعه، وبناء عليه هو بيقول لنا انه مثلا انا عندي الاوضه وصاله، عايز ناس متخرجه من الجامعه هتبقى عايشه بالطريقه الفلانيه وهكذا. احنا بنعيش التجربه بس طبعا مش بالعمق اللي باسل بتقول عليها في انه كريم عنده بنت وهو عايز يلعب بوكس ومش عارف ايه، يعني القصه دي لا طبعا مش بنفس العمق ده، لكن بتحاول توصل لحاجه محايده الى حد كبير وما يكونش فيها بصمه تقيله من حيث التصميم، انه يقدر كريم يخش بشويه ستايلينج خفيف يعمل البيت ده بيته، او هيجي حد تاني يخش لو انا حطيت بصمه اكبر هيبقى هديلي بقى كل ده. طب بتشبه نفسك او انتوا كمعماريين بايه مثلا؟ بالفاشن ديزاين، مصممين الازياء مثلا طبعا. يعني ايه اللي يفرق ما بينك؟ انا ليه او انا لو عايز اختار مهندس معماري ايه اللي يفرق ما بينك وما بين حد تاني؟ هل كل واحد عنده ستايل مختلف زي المصممين الازياء وكده، ولا السعر؟ ولا شوف طبعا موضوع ستايل ده قضية كبيرة جدا جدا جدا، مش عارف اذا هنخش فيها ولا لا، بس هو احنا من مدرسة انه مفيش حاجة اسمها ستايل. الستايل ده ترند بيجي وبيمشي، يعني انت لما تيجي تبني بيت او تبني مكتب او تبني عمارة انت مش مستني ستايل هيقعد 5 سنين 3 سنين 10 سنين، انت عايز حاجة مستدامة اللي هي sustainability، يعني عايز حاجة مستدامة بإيه؟ أنا عايز حاجة مستدامة تعيش فيها، عايز حاجة لما أولادك ياخدوا البيت يقدروا يعيشوا فيه، مش والله ده الستايل يا جماعة قديم شوية مش هينفع. بدو بتمشيش على الترند مش على الستايل. احنا بيعة زارو بشكل عام بتقوم بفهمنا للعميل وفهمنا لإيه اللي هيحصل في المكان ده، الاستخدام بتاعه ايه. في بعض المشروعات على فكرة اللي بتبقى اتبنت عشان تقعد 2 أو تقعد 5 سنين، ده بيحصل. فانت بتبقى واخدها من اول بالشكل ده. ستايل اهلا وسهلا مفيش مشكله. انا دخلت على الانترنت بس عشان اجيب لك حاجه. انتوني جاودي يا سيدي الاسباني، ايوه عارفه؟ لا طبعا. اركن. انتوني جاودي ده من تغششته قبل ما تيجي لا, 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 لا بس انا عشان رحت اسبانيا كتير. في اسبانيا لا جاودي ده بقى شغل الاخوات. اتفضل. لا والله جاودي ده من اشهر المهندسين المعماريين اللي في تاريخ الكوكب، تمام. وبنى كذا حاجه موجوده في اسبانيا، بنى بارك وبنى حديقه وبنى عماره كده معينه. الناس بتروح اصلا، رحت اسبانيا في برشلونه هتلاقي الناس واقفه قدام العماره دي بتصور عماره يا باشا، عماره عادي بيلدينج يعني. انا كان سؤالي في الستايل ايه، مقتنعت جدا باللي انت بتقوله ان الستايل مش المفروض يبقى فيه ستايل قوي لانه يبقى فيه ترند، فالترند ممكن يموت، فانا اجي بعد كده احفادي ما يعجبهمش اللي هو ايه ده مش بتاعي، تمام. بس مثلا واحد زي جودي ده عنده ستايل والعماره لسه موجوده لحد دلوقتي، والعماره شكلها مختلف تماما واي حد يتمنى ان هو يعيش فيها، فاهم قصدي؟ هو ده الستايل اللي انا قصدي عليه، اللي هو يفرق ما بين حازم وكريم مش عارف ايه، فاهم؟
وبصراحه حتى في سكيل اقل من كده بكتير، يعني انا في مطورين حتى في مصر اللي هو لا انا بخش المكان بقول لهم على فكره غالبا المهندس مش عارفين هو اللي عامل القصه دي بصراحه. بس دي حاجه بتبسطك ولا حاجه بتضايقك؟ لا بتبسطني عشان ببقى بعد كده انا عارف انا لو ده عجبني، فلو هو فتح مشروع حاجه تانية وفتح قصه تانية. انت بتقولش مهندس، انت بتقول لا وفي صديق مهندسين، في مهندسين في معروفين. مهندسين. في مهندسين معروفين بقى اساميهم. شوف طبعا دي مدارس عشان بس ما ناخدش، لان دي قضيه فلسفيه كبيره جدا. انا هرد على جودي الاول. جودي مش بس معماري، جودي من اعظم المعماريين اللي شافتهم بشريه من ناحيه. الناحيه التانية جودي نحات، هو عمل فني صرف. فالنهارده لو شلت الليجاسي بتاعت جودي من المبنى ده، جربتها من كونه جودي، وجيت النهارده عملت لك مبنى بنفس الستايل اللي سعادتك قلت عليه، هتبقى عايز تسكن فيه؟ نفس العماره بالظبط، نفس العماره حطيتها لك في دبي، لو شلت القصه اللي ورا العماره قصدك يعني. في مصر شلت الشخص وشلت القصه وشلت العماره تحديدا انا بتكلم عليها حلوه قوي، اللي هي كل بلكوناتها. لا هي جميله، حاجات متداخله كده، اوري لك صورتها وهنطلع صورتها دلوقتي. هي جميله، هي عشان كده بقول لك هو نحات، هو معماري عظيم. بس المعماري فنان. انت فنان، انت من واحنا صغيرين بتقعد تقولي الحوار ده، انا فنان يا ابني، ده فاكر العماره انا فنان يا انا كده. العماره مش بس فنان، العماره الفنون. هو بص دخل في حته كده، ما تحبوش نفسكم خالص كعيله، ما بتحبوش نفسكم كعيله. ايه ده هار اسود ومنيل. عماره ايه؟ قول يا جريء. لا ده فن ام الفنون، ام وابو الفنون يابا. عجبتني. ما بتحبوش نفسكم خالص كعيله الزارو، يعني ما بتحبوش نفسكم خالص يا باشا. ده سمى الشركه الزارو اركيتكت. بص مفيش بعد كده. انت عارف ان انا وقت ما سميتها زارو، في واحد جه قال لي اقدر منكم الاسم من حلو كان عايز حلو، هنبقى نقطعها، سيبك نشيلها نرميها في الزباله. ايه ده؟ خد انزلها عندي على الانستجرام بتاعي لوحدي. اقسم بالله واحد قال لي هنعمل زارو، قلت له تعمل زارو ايه؟ ده اسم عيلتنا يا ابني، ناكلك. قال لي بس هو طب هندفع رويالتي يبقى كافيه. انت عارف مش عارف القصه دي؟ كان عايز يفتح كافيه يسميه زارو. ليه؟ انا مصداقيه القصه دي مش جايه على مزاجي. معاك العقود او معاك التليفون، مسجل التليفون او واتساب او اي حاجه؟ لك يا ريس، اجيب لك الراجل نفسه نحطها في عينه. يلا انت مع عيله الزارو شاريين، وهتلاقوا شاريين ظارفين الراجل حاجه تطلع في كلمتين. طب قول لي بقى، لما جيت دبي يا باشا، ايه السبب؟ فلوس ولا فعلا كل الناس عماله بتقول ان عايز اعمل فلوس في حته زي بالذات بكل المباني اللي عماله بتفتح في دبي والحاجات دي كلها والشغل الجديد اللي موجود في دبي، ده كان السبب؟ بص، انا حاجات كتيره في حياتي بتحصل بالصدفه، فهي دي من ضمن الحاجات اللي حصلت بالصدفه. احنا كنا في مصر عادي جدا بنشتغل من مكتبنا في مصر الجديده، وحصل ان احنا اتعزمنا في مسابقه محدوده للشخص المهم اللي قلت لك. تمام. اشتغلنا المشروع، كسبنا المسابقه، جت المشروع اللي وراه قال لك في مسابقه محدوده اخرى بين 4 معماريين في العالم، ومعرفش حتى احنا وصلنا ازاي، بس هو ثرو يعني شبكه علاقات طبعا. يعني حد شاف شغلنا قبل كده وعجبه، فقال لك طب ما تجيب الناس دي ويبقى عندنا معماري عربي، وكنا المعماري العربي الوحيد. كسبنا تاني مسابقه، فقلت خلاص احنا كده هي مسابقه هو مسابقه مش فاهم مسابقه مين اللي عاملها؟ مسابقه في مجال العماره. قصه المسابقات دي قصه بتحصل كتير دارجه يعني. جدا. وفي حاجه اسمها مسابقه. مين اللي بيعمل المسابقات دي؟ العميل. حكومه؟ لا، ممكن يبقى حكومه، ممكن يبقى عميل، ممكن يبقى مطور عقاري، ممكن يبقى حد هاوي، ممكن تبقى جهه اكاديميه يعني. بس ايه الغرض من ورا المسابقه بقى؟ ان يقولوا ان ده احسن معماري في مصر مثلا، ولا الغرض ان هو يكسب حاجه فياخد الشغلانه؟ مش اسمها مناقصه؟ لا، مناقصه دي بتاعت المناقصه سيت اب مختلف، بس في الحاله دي تبقى مسابقه محدوده مدفوعه الاجر، بيجي يطلب من حازم تصميم، من باسل تصميم، من كريم تصميم، وبيقيم التصميمات دي، واللي بيكسب بيكمل المشروع، بيمضي عقد المشروع كامل. بس بتاخد فلوس ان انت تخش المسابقه في المحدوده. وهو ما ينفعش يستعمل الديزاين بتاعك، الرسمه بتاعتك، لو انت ما كسبتش. بتحتاج ان انت تكمل عليها في كل الاحوال. يعني هو يقدر ايوه، بس قصدي لان هي لا، قصدي انت لو
ما هو ده سؤالي بقى. هي مدفوعه وحسب التعاقد، يعني حسب التعاقد بتاع المسابقه بشكل عام. ممكن يكون من حقه، ممكن يكون الملكيه الفكريه بتاعه التصميم ده بتقول لي على حسب الاتفاق يعني. فانتوا كسبتوا المسابقه اللي معموله مسابقتين ورا بعض. ماشي. مين بقى اللي عمل المسابقتين؟ ولا انت اصل انت عمال الراجل الكبير البلد الفشيخه وعمال بتهرب من سؤالي وفي الاخر سؤالي هخبطه لك. هو في فلوس يعني اكتر في دبي ولا في انا مصر؟ مش فاهم ليه في عالم المعماري في فلوس اكتر في دبي ولا في مصر؟ هرجع لك قبل الفلوس، وديني هديك في الاخر. قبل الفلوس. مصر فيها فلوس كتير جدا، ودبي فيها في حاجات مخبيه علينا ولا ايه الحوار يا ده؟ باشا كان هيعمل. انا اشرح لك حاجه صغيره بيسو. ومش لازم تتعود في حاجه اسمها NDA في المجالات بتاعتنا. لما بيجي مثلا تعمل بيت لرئيس جمهوريه، اللي هو يا جماعه عندي دي لما بتمضوا حاجه شبه عقد كده ان انتم ممنوع تتكلموا عن الموضوع اللي اتقال في الميتنج او اللي اتقال في الاتفاق حتى لو مش هتعملوا. لو دخلت على الويب سايت بتاعنا في حاجات ملكيتها الفكريه بتاعتنا، بس ممنوع نعرف هي بتاعت مين. فتلاقي مكتوب بي فيلا، ممنوع نعرف. ممنوع. انت مش عايز تعرف، مش عايز الناس تعرف بيتك شكله عامل ازاي من جوه. عايز تخش اوضه النوم بتاعت باسل، خش يمين في شمال. فانت لو شخصيه عامه، فلما بتكون في هذه الجهات يمثل شخصيات عامه، فانت مش مسموح لك تقول يعني. مش مسموح لي اقول. ماشي. فده كده. وفي مشروع تاني مش مسموح اقول، في مشروعين تانيين مش مسموح. تقريبا هو مهم قوي واحنا مش عارفين. ربنا يخليك حبيبي. فكسبت لو سمحت. وبعدين فساعتها بقى اتغريت قوي. قلت ده احنا شكلنا شاطرين. رحت لامم عايزين 3 من الباشمهندسين الجمال في القاهرة، وخدت نفسي وجيت فتحت مكتب في دبي. فين أجدع حتة بيقولوا في الديزاين ديستريكت دي 3 هي بتاعة المهندسين. رحت على دي 3 قال لك ايه ده انت أول واحد مصري يهتم بالموضوع ده، ورينا كده شغلك. يهتم بإيه؟ انه يفتح شركة؟ انه يفتح شركة في حي التصميم. بجد؟ ساعتها كان في ديزاينرز تانيين، فاشن ديزاينر مشهورة جدا موجودة هناك. كيبا، مسز كيبا موجودة هناك، ويايا وياسمين يايا كانت موجودة من قبلنا يعني. بس دي فاشن، ده فاشن ومجالاته يعني. في العمارة والتصميم الداخلي كنا احنا على كلامهم يعني. ما عنديش ورقة كريمة، ما عنديش. لا لا اصدقك. على كلامهم دينا شيري يعني. هحلف له عادي مش شيري. فتحت وبدأت شغل. وطبعا انتوا عارفين الأسواق بشكل عام الدولية وسوق دبي بالأخص سوق مرن جدا. يعني ممكن سنة يكون في قمة النمو، وسنة تانية يكون في هدوء فظيع. اشتغلنا كويس جدا في الإمارات بشكل عام وفي الخليج ومن مكتب دبي 2-3، وبعد كده بدأ النمو يقل شوية. هو فين الإجابة بتاعت السؤال بتاعك؟ ثواني. هو عايز يعرف هل المهندس المعماري أو شركة معمارية بيعملوا فلوس أكتر في دبي ولا في مصر؟ ده هيشرب مية. عايز تعرف يعني أنا فلوس أكتر في دبي ولا في مصر؟ في دبي طبعا. بس سهلة اهي. سهلة. بقالك تلت ساعة بترد. لا على له بقى ليه جينا دبي أصلا. ده قصة هنحكيها في الآخر دي قبل النوم دي، قبل ما الحلقة ما تخلص. احنا دلوقتي نتكلم على الاندستري، المجال بتاع الهندسة المعمارية في بلاد مختلفة. أنهي بيعمل فلوس أكتر؟ الإجابة دبي. بس مش شرط برضو، سنين وسنين. ايه؟ طب اشرح أكتر. بص، في المجمل أتعاب المشروع في دبي أكبر من أتعاب المشروع في مصر. حلو. زي الممثلين، أتعاب الممثلين في دبي أكتر من مصر. تمام. لكن أنت في دبي عندك موظفين عايشين في دبي بياخدوا مرتبات ماشي. بتدفع مكتب إيجاره في دبي. ماشي. عندك الأوقات اللي ما فيهاش نمو كبير، داون تايمز بالإنجليزي، بتتحمل على دبي. فنسبة مكسبك في مصر ودبي شبه بعض جدا. فالربحية في الآخر تقريبا واحد. الربحية كنسبة مئوية واحد. انت كرجل أعمال النهاردة، أنا كرجل أعمال، أنا يهمني أنا بكسب 20% ولا 30% ولا 15% من ترنو، لأن مصر فيها شغل كتير جدا ودبي فيها شغل كتير نسبيا، بس مش بكترة مصر. مش هتجيب 5 مليون ل 120 مليون. طبيعي.
كعملاء. بس تاني اتعابك في المشروع في دبي اكتر بكتير من اتعابك فمثلا المشروع في دبي بكم مشروع في مصر؟ ده سؤال جميل. امال احنا جايين نسال يا اسئله باشا، وحشه. ممكن مشروع دبي يتراوح من 4 ل7 أضعاف مشروع مصر لو نفس الحجم بالظبط، نفس الظروف بالظبط. اوف، فرق كبير. يعني تضرب في 4 على أقل تقدير. ده لو شقه وشقه مثلا، شقة وشقة، فيلا وفيلا. آه. خصوصا النهاردة بعد تعويم العملة. قبل كده كان ممكن يبقى ضعف. ممكن فدلوقتي يبقى- اللي فرق في الاخر انت فرق العملة مفهوم. النهاردة. واحنا بنتكلم كده على الهندسه المعماريه اللي هو الرسومات وكده، ولا بنتكلم برضو على التشطيبات بقى والحاجات؟ لا احنا بتوع رسومات. أوكي. لا رسومات فقط. التشطيب قصة تانية خالص، والبناء قصة تانية خالص. الولد بيموت مني. بموت حياة ربنا. ما هو طيب. عشان دخله مصري. انا مش هرد على الحته دي. ده عشان دخله. الولد احنا ما بقى يتحسش. نخش على السؤال اللي جاي. لا بس هو دخله مش مصري. دخله خش على السؤال اللي جاي. صوصو ليه؟ بما اننا بقى بنتكلم على البلاد والهندسه المعماريه وان دبي ومصر وسويسرا ومش عارف ايه وكده، الثقافه بتاعت البلد بتاثر على الرسومات بتاعت الهندسه المعماريه. بمعنى 100%. يعني دبي مثلا بلد جديد، مش جديده، الحاجات المباني اللي فيها جديده، ناطحات سحاب، حاجات ملولوه، حاجات عامله كده، حاجه طالعه. فاكر المبنى اللي شفناه امبارح؟ في بتاع كده طالع لوحده من العماره، من لوحده طاير كده. ده اطول كانتليفر في العالم. اطول كانتليفر. ايوه. انا اول ما شفته اصلا كده احنا بصينا لبعض وانا اسمه ايه؟ الكاندليفر ده عجبني. اسمه كانتليفر. كانتليفر زي كانتالوب يعني. او كانتليفر. كابولي. العربي كابولي. ده هندي بقى. ده بالهندي. لا بالعربي كابولي. كابولي ده اللي هو حته طالعه من حاجه متعلقه من حاجه كده. ده كابولي. حلو قوي. فالثقافه بتاعت البلد بتفرق في المباني. ومصر بقى لما تنزل وسط البلد، تنزل الكوربه، تنزل مش عارف ايه، بتشوف مع ان الكوربه مش ثقافه مصريه، هي ثقافه انجليزيه ولا فرنسيه، مستورده بلجيكيه. بوم، احنا يا ابني مش عايشين يا ابني والله العظيم. المهم، فبتفرق في الرسومات والحاجات دي، صح؟ ازاي بقى يقدر مهندس يطلع من بلد يروح يشتغل في بلد وهو متربي في الثقافه المعينه دي؟ ما هو المهندس على فكرة ده هيرد على حاجتين، على جودي، على قصة جودي والستايل، وهيرد على السؤال بتاعك. المهندس لازم يفهم ثقافة اللي بيبني له وحياة اللي بيبني له، مش ثقافته هو وحياته هو. احنا بنينا في أفريقيا، وبنينا في أوروبا، وبنينا في آسيا أو في الإمارات والخليج بشكل عام، وبنينا في مصر يعني. ومصر طبعا هي البلد اللي انا اتربيت فيها واكتر حته بنيت فيها. لكن انت بتاخد ثقافه ودراسه وريسيرش على قد ما تقدر للشخص اللي انت هتشتغل معاه، هو محتاج ايه، احتياجاته عامله ازاي، وبتحاول تخلق له ده. طبعا. بس بيبقى في غلطات، بتهيألي مش غلطات، ما اقدرش، انا مش مهندس يعني، بس مثلا اللي انا فاهمه ان السقف مثلا الارميد اللي هو في يوروب، في كل حته في اوروبا، ده له اسباب معينه بيتعمل له، مش منظر جمالي فقط. طبعا. تيجي مثلا في مصر تلاقي فيه كومباوند عامله كله يا باشا ارميد، كانك ماشي في فرنسا. ده بيبقى غلط ولا بيبقى صباح الفل ده حاجه حلوه يلا نعملها؟ شوف، ما هو في العماره ما فيش حاجه اسمها، او يعني الصح والغلط مجاله واسع جدا، لان هي زي ما اتفقنا ان هي الفنون. فهي احنا ما اتفقناش بس تمام، يعني هي الفنون. هي الفنون ماشي. فهو ما فيش صح وغلط على قد ما تقدر تقول، بس ما فيش داعي. يعني هو ايه الداعي انك انت تعمل ارميد؟ لو شكله عاجبني يا اخي، انا عايز اعمل. لو الداعي انه شكله عاجبك ممكن يكون ده داعي بس قصدي مش هيبقى غلط في البلد دي بالطقس ده مثلا، في المنطقه دي انك تحط ارميد اصلا؟ ما هو عشان ولا مفيش حاجه غلط في الحوار؟ عشان كده الرواد زي حسن فتحي وغيره اللي كان بيبني بمواد مختلفه، مش خرسانه ومش طوب واسمنت، وكان بيبني بطين مثلا، او بيبني بحجر، او الفراعنه او عشان كده دول كان بيبني وهو لامس مش بس ثقافه. انت هنا انت قلت ثقافه، لكن هو لامس المناخ،
ولامس العناصر الجويه او الاعمال الجويه هتاثر ازاي على المبنى ده، فازاي المبنى ده هيعيش اطول. كل دي فهمه للمنطقه اللي هو فيها. انا النهارده ببني، عندنا مشروع على فكره في زنزبار، وزنزبار فيها فيضانات او فيها فلودز كتير. لازم افكر وانا بعمل المشروع ازاي اقدر هحمي البيت ده من الفلود. هرفعه شويه، هنزل شويه، هبنيه بحاجه اقوى، وهكذا. اللي بيبني في مصر لازم يفكر في درجه الحراره، فرق بين درجه الحراره الخارجيه والداخليه الى اخره. اللي بيبني في اوروبا محتاج يحط ارميد عشان المطر، او حاجه هو الارميد ده ليه موضوع أصلاً؟ المطر. فتصرف المطر بطريقه كده. فكونك انت نفسك تعمل حاجه of stylistic notion في مصر وتعمل اقول يعني مبنى جودة، ستايلستيك نوشن دي عشان دي صعبه، الباقي عديتهولك تمام. حاجه ذات طابع معين اه ليه علاقه بالستايل، وعجبك مثلا ارميد احمر او ارميد ازرق او تعمل سقف فوشيا، تحر. في طبعا اجهزه تنسيق حضري ازاي انت بتليق على اللي جنبك، ممكن تبقى دي جريمه بصريه اللي انت بتعملها. لكن موضوع الارميد ما بقاش جريمه بصريه ولا حاجه، ناس كتير عاملاه لا هو شكله حلو بس, عامة، بس مش- انت حر، يعني عارف اللي هو في الاخر انت حر، هتنضفه هتعمله وبتاع، لما تمطر هتلاقي. طب والحاجات اللي انت قلت عليها زي زنزبار والفيضان وفي الصين والزلازل وبيحط لهم ده يبقى ممكن يتحرك يمين وشمال شويه. يقعد يروح ويجي كده، الحاجات دي انتوا كلها بتدرسوها في عين شمس عادي ولا كل بلد بقى بتزود شو طبعا ما كل مدرسه عماره بتعلمك فنون العماره بشكل عام، واللي انت قلته عليه ده هندسه. هو فالمهندس الانشائي اللي دارس فيه طبعا حسابات سيزميك ليها علاقه بالزلازل، وفي حلول كتيره. ده مش مجالنا فانا مش هتكلم فيه قوي عشان ما بقاش برضو بفتي، ولو ان احنا بنتكلم معاهم كل يوم. يعني كل يوم عندي مكالمه مع مهندس انشائي على حاجه زي خصوصا دي مثلا مش عماره، ده مش عماره، ده مش انت بتعمل حسابها في الرسمه ان دي هندسه انشائيه من البحته. انت بترسم اللي فوق السوست انا برسم اللي فوق واللي تحت وكل حاجه، وبنسق تنسيق جيد جدا مع الراجل التاني اللي هيقول لي يعني اللي بيحدد تخن العمود قد ايه يا باسل. ده المهندس الانشائي. انا ما اقدرش اقول له اعمل لي العمود ده 30 في 20 او 60 في 40، مش بتاعتك دي بقى. دي مش بتاعتي. بس انا دوري ان انا اخلي العمود ده في الفراغ مكانه وحجمه مش مؤذي. اوكي. طب بالنسبه بما ان انت دلوقتي لما جيت دبي وبقيت شايف زي ما انت تقول المنافسه رهيبه، جوه كل شركه بيبقى فيه مهندسين صغيرين بيشتغلوا بقى على الرسومات وكل الكلام ده. هل انت شايف بقى من تجربتك ان التالنت او المهاره بتاعه الناس جوه في مصر او المصري او العرب اللي موجودين هنا في دبي لما بينافسوا مع الناس التانية، مع الناس اللي جايه من بره، المهندسين اللي جايين من بره، الاجانب يعني هل في فرق ولا بالعكس احنا احسن؟ قال احنا فين؟ ده سؤال في الجون يا كريم وشائك. شوف هي مصر ولاده، يعني بجد مصر فيها. انت اتعلمت فين الكلام ده؟ ام الفنون ومصر ولاده وبالطبع وفي ايه يا عم حازم؟ اتفضل انا اسف. ما انت ملعنا نتكلم انجليزي، اكلمك انا قاعد مع ابن بطوطه ولا ايه؟ خش يا وحش خش. فمصر فيها كوادر ممتازه، فالكوادر اللي انت بتشوفها بره هو بس بيبقى دايس بنزين اكتر حاجه يقدر يعملها، عايز يثبت ان هو اشطر واحد، ان هو يستاهل الشغلانه اللي بيشتغلها او المشروع اللي كسبه لو هو صاحب العمل. فانت بتشوف قمه الابداع خارج مصر في حاله السؤال اللي انت بتسال عليه. لكن الكوادر اللي موجوده عندنا هايلين، انت بس محتاج، احنا بنفضل نضغط عليهم اساس انه طلع لي احسن ما عندك، عايزك تتعلم في اسرع وقت باكفأ طريقه. هي دي القصه. المعماريين العرب بشكل عام برضو ممتازين، لان هو شاف حضاره، شاف تطور. لو هو في مكان في حضر او زي دبي او كده، هو شاف حاجات كتيره جدا. وطبعا اتعلم، كل ما بيسافر اكتر بيتعلم من الزملاء بتوعه،
انا بقول لك النهارده عندي زميل من فنزويلا، عندي زميل او زميله من ايطاليا، عندي حد من اسبانيا، عندي واحد ياباني. في الحاله بتاعتي انا شخصيا، انا سافرت قعدت مشروع في كوريا، فانا اتعلمت منهم حاجات كتيره جدا. مش بس في مجال العماره، في الهندسه، في الالتزام، في قد ايه بياخد شغله بجد وهكذا. هو بيقول اللي بره احسن يعني، ده لا لا هو انا بقول ان هو غالبا بيقول اللي جوه احسن، بس لما اللي بيتحط جوه في كويس، حتة لما بيتزقوا. بيتحط في الضغط لازم يتزق. يتكربج، لكن اللي بره بيبقى بيدي ال 100% عشان عايز يثبت. عشان انت ما تقدر هتنام في الشارع، انت في مصر هتروح تنام في بيت اهلك، جود نايت يا حبيبي. انت بره هتنام في الشارع، فاش ترفد. بس الموهبه موجوده، وهو عند في بلد مين وهو بره. هو الموهوب واحد، هو نفس الشخص. باسل لما كان بيشتغل في مصر كان مرحرح كده مش تشالنجد. لما بقى بيشتغل في دبي، فانت بتقول ان الظروف الحياتيه والبيئيه بتاثر على صاحب الموهبه، فبره بيبقى غول لان هو خايف يبات في الشارع، بس احنا مريحين شويه. فانت لما بتشد عليه او تقول له في تارجت او تشجعه، بيقوم مديك حاجه واو. ما حصلوش. اوكي. ايه اللي بيخلي يا باشا المهندس المعماري نجم؟ بمعنى زها حديد مثلا، ليه هي ليه زها حديد؟ ما هي انتوا كلكم بتعملوا مباني وبتطلعوا بافكار فظيعه، وتعمل مبنى عامل كده والتاني عامل كده فاهم قصدي؟ ايه اللي بيخلي زها حديد وايه اللي وازاي يقدر معماري يوصل للمكانه ان هو يبقى عالمي او مشهور او نجم في عالم الهندسه، لدرجه ان اللي مش مهندسين يبقوا عارفين؟ ده سؤال جميل قوي يا عم. ده صراع، ده مش سؤال، ده صراع. هو يعني طبعا الايجو من الحاجات اللي بتحكم علينا. يعني كل واحد، انا نفسي ابقى زي زها حديد، يا ريت ابقى مشهور زي زها حديد، بس هو فعليا في العماره مش بالضروره عشان تكون ناجح تكون من الستار اركيتكتس دول. المعماري النجم ستار اركيتكتس بيتعدوا على الصوابع. اغلبهم بايونيرز، اغلبهم ناس موهوبه جدا وشاطره جدا وعملوا مباني في منتهى الجمال. من ضمنهم جودي، عشان انت بتحب جودي، من ضمنهم زها حديد، ضمنهم على جبت زها حديد. لا زها حديد في زماننا، جودي زمان. جودي مش من زمان قوي برضو، يعني من 100 وشويه سنه. كتير بالنسبه لي انا 100 وشويه، يعني اخر 100 سنه عدوا عليا في تاريخ العماره بسرعه جدا. او في التاريخ زها حديد الله يرحمه. ايوه وماي جريت منتور. يعني ايه منتور؟ كريم المعلم رشدان الله يرحمه، توفى قريب. هو واحد يعتبر من ستار اركيتكت. طارق نجا فاكره. فكونك ستار اركيتكت وبتعمل مشاريع في حتت كتيرة في العالم، ومشاريعك كلها ليها طابع معين والى اخره، دي حاجة جميلة جدا. كل مهندس معماري او كل معماري نفسه يكون ده، وانا نفسي اكون ده اكيد في مرحلة ما، لكن مش متأكد ان هو ده مش كده بقول لك صراع، مش متأكد ان هو ده الهدف. هو الهدف النجاح، والنجاح هو ان كريم يعرف يلعب بوكس في بيته ويبقى يعرف يربي. مايك تايسون في الحلقة دي بوكس في بيتي من عادي. التصيد ولا بس انا بعتبر ده نجاح. وفي مليون اركيتكت مهندس معماري في العالم، هو النجاح ان هو يبني مكان زي اللي احنا فيه، بيشتغل بيعمل شغل عليه، الناس مبسوطة وهي قاعدة فيه، تروح على بيت مرتاحين فيه، ماشي في شارع كل حاجة جنبه يمينه وشماله وبتاع، مبسوط في مدينة. يعني هو المدينة في الآخر هي مجموعة من المشروعات المعمارية. ايه اللي يخلي مهندس يبقى نجم؟ هل ده اكتر ناحية مثلا تسويق؟ يعني مثلا المهندس لازم يبقى مثلا موجود على السوشيال ميديا، وليه بيعمل حاجات كلها باسمه زي ترامب كده مثلا، لما كان بيفتح اي حاجه يفتح يكتب عليها ترامب. فهمت السؤال. هو ما فيش روشته معينه، بس مثلا في الكيس بتاعه البايونيرز اللي بتتكلموا عليهم، الجيل بتاع زها حديد، لا هو ده كان مسابقات كبيره كسبوا فيها، هم ناس موهوبه، كسب مسابقه ورا مسابقه ورا مسابقه، وطبعا عمل عليه تابعوا بشويه الدعايه وكده. بس
لحد وقت قريب جدا كان الدعايه للعماره او الهندسه بشكل عام ده شيء مغضوب عليه، ما كانش حاجه كويسه. ما ينفعش تقول انا احسن مهندس، يعني ينفع تشتغل وشغلك يتشاف ويحصل ريفيرال. كريم يقول لباسل ده حازم هايل عنده شركه اسمها زارو اركيتكتس، ما تروح تشتغل معاه. اغلبهم طلعوا من مسابقات. هو غالبا حوار المسابقات في عالم الهندسه ده حوار شكله كبير يعني. شكله فعلا. وفي مسابقات بتتعمل في دبي او في مصر؟ في مش بالكثره زي العالم الغربي، بس في مسابقات بتحصل وبتطلع ناس يعني بتطلع ناس كويسه جدا. في الاسواق بتاعتنا في دعايه وفي في دعايه وفي ترابط مع حاجات كتير. في ستارز مصريين هايلين وعرب هايلين وشغلهم كويس والى اخره. مش بالضروره يكون كسب البريتسكر برايز بتاعه العماره او أيوة. خد الاغا خان او خد الستارز اللي انت بتتكلم عليهم. هو ليه بس مش عارف الحاجات دي وانا اخوه المفروض هو يبقى عارف؟ لا انت بتتكلم على السبريتسكر برايز دي، انا من المفضلين بتوعي يعني. مره اتعزمت كنت همشي الريد كاربت هناك في السبريتس، ما كانش معايا بدله هندسيه. طيب نخش بقى على زارو اركيتكتس. انتوا بتعملوا ايه؟ احنا بكل بساطه مكتب تصميم معماري، تصميم داخلي وماستر بلاننج، موجودين في مصر في القاهره وفي الجونه، وكل مكتب منهم ليه التوجهات بتاعته. عندنا مكتب في الامارات في دبي هي التصميم، وعندنا دايما يعني جعانين نكبر. عندنا مكتب في فيتنام بيساعدنا في. انتوا لما قعدتوا تكبروا رحتوا فيتنام؟ امال ايه ده؟ راح يجوا اكتر. طب ارمي عين بقى. نروح لاستراليا. عملنا مكتب في ايطاليا. ايوه كده بس ما مشيش. الله لا يرجع فيتنام عادي. ما مشيتش. عملنا مكتب في تورينو وقعد تقريبا سنة ونص سنتين بس. خدنا بيه 3-4 مشروعات وما كتبلوش انه يكمل. حلوة دي. جربنا نعمل في اليونان ما مشيش الحال. فهو بشكل عام احنا مكتب بيؤمن انه نقدر نقدم خدماتنا في اي حتة في العالم. وحاليا عندنا مشاريع في اوروبا، عندنا مشاريع في افريقيا، عندنا في طبعا البيز بتاعنا دايما الامارات ومصر، في اكتر كم مشاريع. مين ممكن يبقى محتاجك غير العمالقة يعني الناس العادية يعني؟ اي حد ممكن يحتاج خدماتنا. من اول زي ما انت قلت تبني بيت العمر، عايز تعيش فيه، عايز تستثمر وتبني حاجة، سوق تجاري، مول، مستشفى، اي حد بيعمل مشروع كده. عندي سؤال كنت محضره ونسيت اساله بصراحه. في عينك انت اكبر مشروع عملته ايه؟ ايه ده وانا ما قلتش حاجه؟ كاني ما قلتش حاجه. انا فاكرك بتقول ان انت مش فاكره. لا بالعكس انا فاكر، افتكرته دلوقتي. طب شوت يا باشا. شوت اخوات يا جماعه. مش معقول. ابتدي يا عم. ليه دايما المهندس المعماري 80 اكتر من 80% بيبقى انتيريور ديزاينر؟ شفت؟ اقول لك انا الرد بتاعنا. قول يا كريم، انا عايز اعرف الرد عشان اسهل، بتاعك. عشان سهله. برافو عليك. عشان يعني موجود كتير. ايه؟ عشان سهله، عشان في فرص كتيره جدا. انت بتشتري بيتك بيكون مبني، عايز ايه؟ مش عايز معماري، عايز تصميم داخلي. ايوه بس هو التصميم الداخلي ده دراسه برضو. ده دراسه عاده بتدرس في كليه العماره، وفيها اقسام كتيره. لان انت عندك درسته بتدرسوا تصميم داخلي؟ ندرس مواد تصميم داخلي طبعا ومواد ديكور، لان التصميم الداخلي حاجه والديكور يعني التصميم الداخلي والديكور مش نفس الحاجه بالضروره يعني. فانت عندك ناس شغلها ديكور، الله الوول بيبر دي حلوه مش عارف ايه، طب الكوشنز طب كده، وده شغلها مهمه جدا. ومكاتب كتيره زينا احنا الحمد لله ما بقناش بنفتقر للحته دي، بس في جزء كبير جدا من حياتنا كمكتب ما كانش عندنا حد قادر ان هو يختار مخده او ثرو على كنبه حتى، او اني احسن محل بيعمل كذا او وول بيبر او كده. وفي التصميم الداخلي اللي هو انا هكسر بيتك يا كريم او يا باسل، وهكبر لك
المطبخ شويه، اصغر الحمام، هطلع لك منه اوضه زياده بتاع. ده تصميم داخلي. هو التكسير والحاجات دي ده انتيريور ديزاين؟ ده انتيريور ديزاين، لانه الاركيتكتشر از ذا هول. انا فاكر انتيريور ديزاين التصميم الداخلي ده اللي هو هنجيب هنا ترابيزه، فرشة هنجيب هنا. هنا مش عارف ده ايه. انتيريور ديكوريشن يا راجل وستايلينج. دي معلومه جديده، انا كنتش اعرف كده. بس كنتش عارف الانتيريور ديزاين يجي يقول لك ادي لي الحيطه دي عشان نكبر المطبخ. الانتيريور ديزاينر اللي بالنسبة دارس للمعماري. اللي دارس انتيريور اركيتكتشر، يعني هي بالانجليزي اسمها انتيريور اركيتكتشر، اللي دارس انتيريور اركيتكتشر قادر جدا ان هو يكسر الحيطه ويزقها شويه وكذا. وطبعا المعماري قادر على ده، ان هو جزء من شغله ان هو يطلع رسمه العماره او رسمه المبنى وجواه التقسيم الداخلي بتاعه. طب انت دلوقتي شايف- تقدر انا تسأل بقى سؤال. دلوقتي ارجع لك. دلوقتي تقدر على تسأل فكره سؤال. انا بفرش لك. يفرق. انت ايه اكبر بروجكت، اكبر مشروع انت في عينك انت عملتوه؟ اقول لك ماضي مش عارف ايه وما اقدرش اقول عليه. لا مش بس ماضي. حمائي بقى بص، مع حمائي أنا. هو دلوقتي الحقيقه في مشروع هو مهم مش كبير، اصل هو الكبر مش هو ده. اغلب المشروعات احنا عملنا مدينه 50 مليون متر في افريقيا، ده اكبر حجما ماستر بلان. انت مين يا مان؟ وانت اخويا؟ انا ما بسمعش حاجات دي. الويب سايت يا باشا اتفضل. 50 مليون ايه؟ 50 مليون متر مربع، ده عشان تبقى حاجه انت شايفها اكبر من الجونه تقريبا ب 10%، 15%، اكبر من الجونه حاجه بسيطه. واو. ايه ده؟ طب ما ده ايه الويب سايت؟ اكبر من الجونه الكبيره. ايه الويب سايت بتاعك؟ zaroarchitects.com. ما بيحبش نفسه خالص. خالص. يا جماعه الاسم ده احنا تعبانين فيه جدا. كده يا حبيبي. فين في افريقيا؟ جينيا بيساو على حدود السنغال، جينيا بيساو. مدينه صغيره اسمها فاريلا. وانتوا اللي جدع. مسميينها بقى ولا ايه؟ لا هي مدينه اسمها فاريلا. وهي على حدود السنغال في جينيا بيساو. ده مين صاحبها يعني؟ ده كان مين مشروع اللي جه مع يتفق مطور، معاك؟ كان مطور اماراتي واخد حقوق انتفاع للمطار بتاع جينيا بيساو وبيعمل تطوير كتير في المنطقه. ده زي ساويرس كده ما يروح يعمل حاجه في اليونان مثلا. وحصل ابروتش عن طريق حد من الفريق الاستشاريين بتاعه، وعملنا الكونسبت وجزء يعني الانيشال كونسبت والكونسبت ديزاين بتاع المدينه بالكامل. وسافرت بقى غينيا بيساو من غير ما تقول لي؟ الحقيقه انا ما سافرتش، هو في حد من الفريق سافر بس قلت له لا، ما سافرتش. انا رحت كوريا. ايوه انا عارف انك رحت كوريا. طب بقول لك ايه يا حازم، خلينا نرجع لورا كده عشان السؤال ده بيراودني دايما، بما اننا في بودكاست اساله لك بقى واسمع. بيني يا باشا انت ايه اللي دخلك انت بتحبني بجد ولا؟ انت ايه اللي دخلك عند ايه انت بتحب الهندسه بطريقه مبالغ فيها يعني. من الفنون ام الخلول، عارف انت يا مان. واحنا صغيرين بعد ما اتخرج من الجامعه فتح مجله باين، هو بقى ايه بقى يحكي لك، عمل حوار كده مجله معماريه باين ولا مش عارف ايه. وبعدين جات له فرصه، مش قادر انسى الحوار ده. انا فاكر بابا وماما هم قاعدين بيتكلموا معايا، جات له فرصه باين في التسويق ولا في ماركتنج في ريل استيت مش فاكر، وكانت فلوسها في مرتب محترم يعني. والمجله دي كان بيطلع منها باين 500 جنيه في الشهر حاجه يعني. anyway بس ورفض. دي ورفض. انا مهندس، واقف في نص البيت بقى فاهم ايه يعني مهندس؟ ايه يعني مهندس؟ ايه اللي انت عامله ده كله عشان تبقى مهندس يعني؟ فاهم؟ دي ب 500 جنيه دي ب 10000 جنيه ليه؟ وفكرك فانا هموت واعرف انت كتير. وبعدين ايه اللي بيحببك في الهندسه ودخلك في الهندسه وفضلت متمسك بيها قوي كده ليه؟ مع ان الفلوس زمان كانت احلى في حته تانية. هو انا بحب الشغل عامه، و لما اشتغلت كان حظي حلو جدا ان انا اشتغلت بجد مع مجموعه من بايونيرز الرواد في مجال العماره بشكل عام، سواء في مصر او في العالم يعني طارق، او في المانيا. لا حبيبي انا بتكلم قبل ما تعرف الرواد دول. لما دخلت هندسه وفضلت متمسك بيها ما كانش في رواد زي وقتها. لا كنت يعني دايما كنت عندي فضول كبير وحماس كبير للنتيجه اللي بتطلع من الشغل اللي احنا بنعمله. زي ما بقول لك انا النهارده بعد 20 سنه تقريبا شغل في المجال ده،
في ولاد كتيره قوي اتخلفوا اتولدوا في بيوت احنا عاملينها او في مستشفيات احنا عاملينها. الاحساس ده هو ده اللي انا كنت طول عمري مستنيه، هو ده اللي كان بيخليني عايز تروح تتفرج على المشروع وتقف كنتش قدامه بحس- بقى اللي هو مش لا مش بالضروره والله، بالعكس انا بقى بخلص المشروع بقى بص لا لا ليه دي لا والله لما المشروع بيخلص خلاص بالعكس. انا اللي بنيت البنايه، ايوه انا انا اللي بنيت الاهرامات. انت عارف وانا بص يا صغير جماعه اخويا بدل ما يطبل لي لا اصلك يعني خدتني في حته فلافي قوي، حساسه جدا. هي فكرتني براجل شفناه في المطار واحنا جايين، ركبنا معاه الاسانسير. والله عارف انت لما تنزل مطار، معلش هخرج بره يا جماعه وقطعت الضيف وبس اخويا الكبير عادي. عارف لما تنزل المطار فتاخد في اي بي، فيجي اصلا الفي اي بي بيعطلك اصلا، فبياخدك في اسانسيرات مش سلالم والجو ده. فدخلنا اسانسير كده في 2 رجاله ببدل بس كبار في السن. عارف الرجاله المصريين اللي هم الكبار اللي هو الاكاديميين قوي. انا وانا صغير البنت عبير، مدام عبير دي كانت طالبه عندي في الجامعه ودلوقتي كبرت وعدتني، بس ده طبعا عشان المعارف. عارف انت اللي هو بيعلق الشماعه دايما على دماغ اللي جنبه. انا كنا محبوسين في الاسانسير، كنا هنموت بقى، بتقطع في شرايينك. حرام عليك يا كريم، انا جد انا بقولش انت كده بس بجد بقى انا استلهمتني بس في الحته دي. اتفضل. لا هو مشوار حياتك مع الهندسه ليه سبت ليه عملت مجله وكنت بتاخد 500 جنيه ورفضت توظيفه عمل بآلافات الجنيهات؟ انا كنت شايف مستقبل اكتر في اللي انا بعمله النهارده عن الحاجات التانية. يعني هو الوظيفة دي كانت حاجة ليها علاقة بالماركتينج وكارير شيفت زي ما ناس كتير عملت ايامنا، وانا كنت فعليا حابب الشغلانة بتاعتنا. فلما بتقرا دي من ضمن الحاجة برضو اللي كريم اثرها من شوية على موضوع الكوادر. القصة بتاعت المعماري دي بتاخد تقريبا 10 سنين عشان تبدأ يعني to pay back. فانا كنت مؤمن، بس كنت مؤمن ان انا في يوم من الايام هبقى عايش عيشه كويسه. مش عارف اذا انا عايش عيشه كويسه انا، بس بيتهيألي لا انت عايش عيشه فل حبيبي، هبقى عايش عيشه كويسه من اللي انا بعمله. فالحمد لله انا النهارده راضي، وبجد ما بحسش انا بشتغل، انا بحس انا بروح الشغل اهزر، نرسم، بقابل كل يوم ناس جديده. فده اللي خلاني ما اروحش الشغلانه دي او غيرها. طب اللي انت شايفه ان اكتر حاجه كانت اللي دايما موجوده في مهندس معماري، اللي لما بتشوف فيه زي اكنها تالنت معينه او حاجه، بتقول البني ادم ده على فكره هيوصل او هيكبر؟ الاصرار والشغف. لا وحياة ابوك بس بتكلم على حاجات واضحه بجد والله. الاصرار ان هو لا ده عامه، ده في اي شغلانه، ده في اي شغلانه. الشغف بقى ان هو هيكمل المشوار، لان هي في الاخر تراكميه accumulative. بس مثلا في حاجه مثلا سكيل معينه، حاجه واضحه، لو مثلا واحد عينه حلوه او مثلا ايده بيعرف يا كريم ما لازم، ما هو ده ايه اكتر، ايه اهم حاجه بقى؟ هو ما ينفعش يبقى معماري غير لما تبقى عينه حلوه وبيعرف يتخيل حاجات ويرسمها الى اخره. بس هو في ناس كتيره موهوبه ومش بتكمل برضه، بيروح يشتغل ماركتينج مش عارف ايه، يبيع كنب في محل، يعمل مش عارف ايه، كلها شغلانات حلوه وجميله. بس هو النهارده انت راجل موهوب، اصبر، لازم عندك صبر، لازم عندك شغف، لازم عندك اصرار. يعني الحاجات دي اساسيه، لان انت كل ما خبرتك بتزيد، زي الدكتور النهارده اللي عمل 5 عمليات زي اللي عمل 100 عمليه، احنا عندنا برضو اللي عمل 5 مشروعات مش زي اللي عمل 100 مشروع. واللي عارف يشكل يعني النهارده احنا عملنا مسرح، فانا الحمد لله من الناس القليله اللي عملت مسرح فيه 2000 كرسي. عملت مستشفى حكومي عن طريق فند، كانت حاجه يعني مقلقه جدا وبروسيس صعب جدا جدا، بس خبره كبيره. فانت لما بتشوف ده في حد مستعد يصبر 5 و10 سنين عشان يوصل للحته بتاعه الاكتفاء ماليا او يعني فاينانشال فريدم اللي هتاخدها. على فكره باسل كان بيقبض قدي 2 مرتين لما اتخرج بعدي ب2 3 فاكر؟ ده شايلها لك من زمان، وحياة ربنا ده شايلها لك من زمان ومرقدها. طبعا
ومستني ان هو يقولها لك في العلن مش ما بينكم. ومش بس كده كريم ده شايلها، ده كريم تلاقيه مش كان بعيد اصلا يكون يبقى كاتب هو- الرقم وحطه في جيبه في المحفظه عشان كل ما يتعصب يفتح يتفرج عليه. لا ما أنا بعد كده ترقيت بقيت اخد زيه. بس بجد انتوا الاثنين كنتوا بتاخدوا ده حقيقي. مرتين 3. مره قعدنا كده انا جات لي صدمه اللي هو احنا عندنا لواءات يا باشا اللي بياخدوا الارقام دي. بس هو حتى ساعتها كان الشركات اصلا حتى السودا والبيبسي والشيبسي والكلام ده كله كان كنت بيدفع الاف ام سي جي كان بيدفع ارقام. لا كله كان طبعاً. بيدفع اكتر منه. كانوا عشان كده كنت بقعد اقول له انت ما جالك اوبورتيونيتي، جالك فرصه انك تاخد 4-5 اضعاف ما تروح. لا انا بحب صحابنا الهندسه. راحوا بجد يعني شركات عالميه بتاعت اف ام سي جيز يعني في الوقت ده تقريبا خريجين هندسه كليه الهندسه نصهم راح في حاجات تانية. بي ان جي كانت بتلم الهندسه كلها. انا مش عارف ينفع نقول اسامي شركات يا عم عادي. بس هي بي ان جي يعني بالذات كانوا بيلموا كل المهندسين. كانوا واخدين نص الدفعه بتاعتنا. اه يبقى بقى باشمهندس انا رحت، معماري أو ده كان تعجيز يا باشا، كهرباء مش ولا هنسى بتاع. بقى. وانا اول ما اتخرجت كنت عايز اشتغل كنت عايز اشتغل هناك. رحت عندهم زي امتحان كده لازم يعملوه في الاول. الامتحان معمول ان انت لو مش عبقري في الماث في الرياضه انت اصلا مش اوبشن. فدخلت يا باشا لقيتهم حاطين لي ورقه كلها عباره عن انت لازم تبقى مهندس، انت اصلا مش اوبشن تبقى مهندس. انت بتعجزني. على فكره هو مهندس ملوش دعوه بالماث. لا بس بيبقوا عاده مش قوي شاطرين برضه. في الارقام يعني، مش لازم هيبقى مش قوي. ما هو ده دماغه اللي شغالة. انا كنت شاطر جدا في الماث والحساب. فقلت لحازم انا هخش هندسه احط عليك. لما كان هو في هندسه عين شمس قال لي حبيبي خش هتلبس في دماغك، لان هو اصلا هندسه مش ارقام زي ما انتوا فاكرين. انا صرت في ماث في الجامعه بالظبط. والله العظيم مع اني كنت جايب 100% يا ابني مثل اسطوره كده مش حقيقيه. لا هي مهم ان انت التركيب اللوجيك في دماغك يكون مظبوط. طب بص بقى يا ده معلم، الماث. لو حد عايز يشتغل مع زارو اركيتكتس، عند زارو اركيتكتس يعمل ايه؟ يا ريت احنا عايزين ناس كتيره. يبعت فين؟ عايزين توظفوا؟ عايزين ناس كتيره جدا بجد والله. لعبه يا باشا. عايز بس ما إيه بقى؟ تقوليش عايز في فيتنام مهندسين؟ ما تقوليش في الاخر عايز- ان انت عايزين تعينوا في فيتنام. احنا عايزين بقى نحط على عايز مهندسين معماريين ولا عايز مهندسين معماريين تخصص تصميم. محتاج تكنيكال اركيتكتس حلو برضه بيكون معماري. دي اكتر حاجات محتاجينها. ويبعت على info@zaroarchitects.com info@zaroarchitects.com. يبعت السي في بتاعه، السي في وبورتفوليو ويحط سي في وبورتفوليو. لازم. بورتفوليو ده اللي هو الحاجه اللي انتوا اشتغلتوا عليها قبل كده طبعا. بتبقى موجوده في بورتفوليو فبتوريهم. لا وانا مش عارف بورتفوليو يبقى مش لازم. يبقى ما تجيش. لو مش عارف بورتفوليو يا حبيبي ما تجيش. ماشي. ممكن يبقى اسباني اللي جاي مش لك. مهم. اه اجباني. حلو. عجبك انت طيب هننهي الحلقه بان انا هقول لك بس عايزك تكمل قلب ماشي، عشان عارف ان انتوا بتنافسوا على بعض كمهندسين. ما تبصليش. نقول يا باشا. يعني انت المدني شايف ان العماره ده دلوع وقاعد في التكييف وبتعمل فيها فنان، والمقاول شايف مش عارف مين، صح؟ يعني انت شايف المهندس المدني ازاي؟ يعني عنصر اساسي جدا من اي مشروع، بس بس ما يمدش ايده في الديزاين. شوف شويه عندهم هي الحته دي. طب والمقاول برضه مهم جدا. بس ده اهم واحد من غير بس يسمع الكلام. والمعماري يبقى قد اللي هو بيعمله ويحكم فريق العمل بطريقه جيده. ايه اهم حد في الهندسه؟ ايه في الجامعه؟ مفيش. في الجامعه في الهندسه مين اهم؟ الميكانيكا؟ صدقني مفيش. مين اصعب؟ طيب مفيش حد، مفيش تخصص هندسي تاني. انا العماره مش بالضروره هندسه، بس مفيش تخصص هندسي مش مهم في انتاج مشروع. ينفع تطلع البرج ال90 دور اللي انت قلت عليه ده والاسانسير بيبقى بيلق، ما ده مهندس ميكانيكا. او الاسكليتر بيزيق فبتحصل عندنا يعني في البيت ما القديم بتاع مصر. عادي. وشغال فل اهو بقالنا 100 سنه وما وقعش حد فينا. عيب مش بيخبط كده في ايوه هو ده مهندس الميكانيكا. والانشائي ده من غيره نموت كلنا. حلو قوي. فانتوا بتكملوا بعض يعني 100%. حاسس شغال في دماغي الصوت بتاع دي دي كانت بنتي في على ايه؟ الشخصيه احنا كلنا عيله واحده. زمان لما ايام ما كانش فيه اسانسيرات ولا بتلق. طب تحب تقول اي حاجه قبل؟ انا الشخص ده محتاج على فكره معايا عامه. يا جماعه انا بشكركم جدا
وطبعا احساس غريب الواحد يبقى في بودكاست مع اخوه واخوه التاني. وشكرا. بس انت عملت فيها دكتور النهارده مش مهندس. ما هو انا قال لك اثار سمعتها على فكره. انت اثرت فكرة مش عارف ايه. كريم باسل قال لي أثرها. لازم تتكلم لغه عربيه. انا ما قلتش لغه عربيه، انا ها؟ بقول لك في اتكلم عربي عشان الناس كلها تفهمنا. وده غير ان حتى اللي بيفهم انجليزي العرب ولو ما في بيحبوش مصطلحات يا ريت تعربها. فانا حاولت اعرب على قد ما اقدر المصطلحات. ايوه حبيبي، بس انا لو مش في قاعد حاجة مع غلط. قطز برضه، مش بقى كل ما اجي اسالك ماذا سؤال تقول يا باسل؟ اخدها على محمل الجد يا كريم اثار فكري في الحته دي. بس بصراحه انا اتكيفت لما قال كريم اثار الفكره دي، حسيت نفسي قلت حاجه مهمه جدا. بس انت اثرتها مع فعلا. انك تافه ما قلتش عادي حاجه. بس انت اثرتها ولا اثرتها؟ بس عجبتني والله. اثرها طبعا. طيب. هو اصلا زغزغها كده بس انت كبرت الموضوع يعني. قال لك كوادر. كريم اثار الكوادر. قاعد مع عجبتني قوي. عجبتني والله قوي. ماشي. كوادر برضو لازم تستخدموها كتير. نورتنا يا سوزو. شكرا يا بسبوسه. شكرا يا كيكو. حبيبنا بجد فاكرين. يعني الموضوع عندك التوبيك الهوت او التوبيك انا من البودكاسترز اون تور ودي الحركه عشان لكن انت كابت نفسك، فاهم قصدي؟ تصدق محسوس كل ما تتكلم الانترو لحد ما كريم ابتدى فلوس فلوس فلوس.